ب 2000 دينار يابا، لحق ب 2000 دينار المتر مالته، بس ب 2000 دينار. خامة حبر واللون الاصلي بالالوان، عرض خاص. هذه القطعة مالته كانت ب 15000، هسه المتر ب 2000، القطعة ب 5000 بس. بالالوان حبر ابو النونه، خامة فساتين، خامة نفانيف، خامة قلابيات، كل شيء يرهم. لهذا اللون الثاني مالته وعليا خامة تجنن، خامة والوان كلش حلوة. هذا اللون يابا، اللون بعد ترتيب، بس ب 5000 القطعة. كل هذه مقمشه محمود الفهداوي يابا، جديد بس يمنا. وعلي هذا اللون، انا قلت لكم ذيك المرة ما اجيب لكم شيء مو حلو. في هذا اللون لون يجنن، ديكور والوان كلش حلو. في هذا اللون الاخ مالته، بعد هذا اللون. طولنا عليكم شوية بس تحملوني يابا، شو يصير. هذا اللون الاخر، الوان كلها حلوة، كلها حلوة يا اخي. احير ياها اعرض لكم بالي هذا اللون وهذا اللون الاخير مالته. هذا اللون مالته يجنن، بيجي فاتح 5000 دينار القطعة بس.